انا يا دكتور، حياتي كلها بقت متدمرة. ليه بس؟ بعد الشر. يعني يعني حياتي اصلا كلها بقت كده ملهاش اي 30 لازمة. ليه؟ ايه اللي حصل؟ قوليلي. اللي حصل انا متجوزة بقالي 12 سنة، امم. وواخدة جوزي عن حب، امم. ومع ضغوط الحياة والمشاكل وكده. مشاكلنا بدأت تزيد مرة، يعني واحدة واحدة بسبب قلة الفلوس. وكل يوم كنا نتخانق، وكل يوم كان يحصل مشاكل وكده. وكنت حامل، و- وبعد كده هو بعد عني لما انا كنت هولد وكده. حصل مشكلة كبيرة، اتخانقت انا وهو، امم. واهلي جم وخد بعضه وساب البيت ومشي. وولدت وعشت حياتي طبيعي خالص. بعد كده فتحت مشروع عشان اكل منه عيش وكده. معرفتش، يعني بقيت بشوفه رايح جاي قدامي. يعني انا بحبه، انا يعني ما قدرتش ان انا مثلا تنيني شغالة وشايفاه رايح جاي قدامي. وعملتي انت معاه دلوقتي ولا مش معاه؟ إيه، هو انا المفروض ان انا اصلا رافعه قضيه، وفي نفس الوقت يعني هو معايا ومش معايا، هو مش موجود معايا اصلا. انت رافعه قضيه طلاق يعني؟ رافعه قضيه خلع. امم. و فلما رفعت قضيه، لما كنت في الشغل وكده، قفلت المشروع اللي انا كنت فاتحاه ده، ورجعت قعدت في البيت تاني بحيث ان هو يرجع تاني ويعيش وسط عياله، انت خلفتي منه ويعني قد ايه؟ وحاجة على عياله وعلى مراته وكده. خلفتي منه قد ايه؟ 2. وايه سبب الخلاف اللي وصلكم لكده؟ سبب الخلاف ان انا كنت شاكة ان هو بيكلم واحدة، امم. ودخلت وسمعته وهو بيكلم واحدة. فقررتي ان انت تبعدي؟ ايوه، اول ما سمعت بوداني كل حاجه، ويعني ما قدرتش ان انا اتحمل، ودخلت وواجهته. نزل عليا ضرب وانا حامل، يعني وانا حامل نزل عليا ضرب وموتني من الضرب. طب وانت وب- دلوقتي عايزه ترجعي له؟ هو بقى بعد ما انا قفلت المشروع اللي انا كنت شغاله فيه ده، قفلته. حاولت ان انا اللي حاولت اكلمه تاني واقول له ارجع لبيتك وارجع لعيالك، وكده بحيث ان هو يرجع بقى عن اللي في دماغه وكده عشان خاطر عياله. اه. انا ما بكلمش حد وانا ماشي بما يرضي الله وكده. فرجع، واول ما رجع فانا بقول له هنعيش بقى بما يرضي الله، ومش عايزين اي حاجه من الدنيا تاني غير ان احنا نعيش ونربي عيالنا، وما تعملش الغلط ولا تعمل الحرام وكده. فقام قايل لي ماشي. جه قعد معايا، هو مش موجود اصلا، يعني هو مش عايش معايا. هو جه وقعد، يعني هو المفروض ان هو طول الوقت بره، وما بيجيش غير ساعة ولا ساعتين 2 ينامهم في البيت، واوقات كتيرة قوي ينام بره. فحسيت برضو ان انا ما غيرتش حاجة من عيشتي، يعني هي القصة يعني. يعني انتوا رجعتوا بس انت مش حاسه راجعلك بالشكل اللي انت عايزاه؟ هو مش بالشكل اللي انا عايزاه. انا عايزاه يرجع بعيشته الطبيعية اللي كانت الاول، اللي زي اي حد. ان الراجل بيروح شغله ويجي يشوف بيته، ولو عايز يطلع شوية بيجي. هو مش موجود اصلا. كلمته وقلت له عيشتنا كده مش نافعة. انت مش معرفنا اي حاجة عنك، معرفش انت فين، معرفش انت بتروح فين، معرفش اي حاجة عنك. انت مش عايش معايا، انت قال مش لك عايش ايه؟ معايا. قام قايل لي بنفس اللفظ كده: يا دكتورة بصي، من الاخر انا معايا واحدة وبحبها وبنام معاها ومكفياني من كل حاجة.
والواحده دي متجوزه ولا ماشي معاها في الحرام؟ ماشي معاه في الحرام. امم هي مالية حياتي، وبقول له طب وعيالك؟ طب قال لي عيالي انا كده كده مش هسيبهم. قلت له طب واني امم اني يعني انت يعني حب كده، كل حاجة نسيتها، كل حاجة ما بيني وما بينك نسيتها كده، مش فاكر اي حاجة حلوة ليا. يقول لي زي ما انت عملت الحلو انا عملت الحلو. طب ما انت يمكن مش ما يمكن بيقولك كده بيضايقك، عايزك تتضايقي تغيري عشان تعرفي قيمته اكتر يعني. يعني وارد، اصل اللي بيعمل كده ما بيجيش يقولها صراحة كده. لا، هو فعلا التليفون بتاعه اول ما بيجي بيحول الخط عشان ما حدش عشان يرن ما عليه، حدش عشان يرن يديله عليه. مغلق. طب سؤالك ايه؟ التليفون اتفضلي. موجود فيهم هنا، ورنت عليه بدل المرة 100 مرة. ايوه قولي لي سؤالك بقى. سؤالي انا دلوقتي انا بحبه. انا يعني مش متخيلة حياتي من غيره. انا مش عارفة اعيش. حاسة هو في دماغي ال 24 ساعة. مش عارفة اعمل اي حاجة، مش عارفة اعمل اي حاجة، كل اللي في دماغي هو. وهو انا حياتي حاسة انت ان حياتي بتحبيه كل الحب متدمرة. ده وهو مش واخد باله. وانا قلت بلساني انا ما كنتش كده. انا كنت مثلا ما كنتش من النوع اللي بيتكلم في مشاعره ولا الكلام ده. وهو اللي كان بيطلب مني الاول انت بعيدة عني، انت مش مهتمية بيا، انت. ولما انا بدأت ان انا اعمل كده هو اللي بقى متغير. ما بيسألش عليا. ولما رفعت قضية خلع، انا عايشة لوحدي، مش عارفة اصرف على عيالي. عايشة في شقة لوحدي. طلبت من والدتي ان انا اروح اعيش معاها، رفضت وقالت لي انت عيالك بيعملوا لي دوشة. يعني انت شايفة ان الاستقرار للولاد وهم في بيتهم. ايوه. هو انا دلوقتي باب اهلي مقفول. جوزي يعني ما يتأمنش ان انا اعيش معاه، او انا خايفة ان انا اعيش معاه. وفي نفس الوقت انا عايشة انا وعيالي لوحدي. مش عارفة. طب هصرف عليهم ازاي؟ طب ممكن يبعت لهم او مش ممكن يبعت لهم؟ طيب انا عايزاكي تسمعيني. انا عارفة ان انت بتعيشي ايام صعبة ويمكن وضعك مش من ستات كتير بتعاني منه. على فكرة انت مش لوحدك، ستات كتير جدا عايشة في بيوتها قهرا وكمدا، عايشة وهم زعلانين قوي ومقهورين، عايشين عشان العيال، عشان الاستقرار، عشان ما عنديش مصدر رزق، عشان اهلي مش عايزيني او مش قابليني او مش حابيني ارجع، او بيقولوا لي ترجعي بطولك عيالك. لا، في ستات كتير عايشين هذه التجربة المأساوية. لكن انت قلتي لي جملة عجبتني قوي، انا بحبه مش شايفة غيره. ويمكن حبك ده هو الدافع الوحيد اللي خلاكي ترجعي وتتنازلي عن قضية الخلع. ويمكن حبك ده اللي هيخليكي تستحملي وتصبري، ولعل وعسى التغيير يكون قريب. هتقولي لي طب امتى وفين؟ هقولك اصبري اصبري، لان خلينا نحسبها حسبة عقل. انت بتقولي لو انا خدت بعضي وخدت قرار بالبعد، ولادي اول ناس هيتأذوا لان امك مش عايزاهم وشايفاهم انهم عاملين لها دوشة فهي رفضهم. فطالما الولاد هيتأذوا يبقى استقرار الولاد في بيتهم ده سبب يخليني اقعد، حتى لو جوزي ده هو في اللي فيه، لكن انا قاعدة في بيتي بربي عيالي مش عشان العند اخرب بيتي، ومش عشان العند الاقي نفسي ببهدل عيلين ملهمش ذنب جبتهم في الدنيا بمنتهى الاراده، وانا اللي اخترت ان اجيبهم، وانا اللي اخترت ان اربط اسمهم باسم الراجل ده. فانا شايفه انك لازم تقعدي في بيتك معززه مكرمه، يتصرف عليكي كويس جدا. قصه ان هو
مش معاكي او بيعرف واحده تانية، والله معاملتك الطيبه قابلها بطيبه وكان في منه كده ود وخير، هتقعدوا تتناقشوا. لقيتي ان انت مهما عملتي هو مش واخد باله، اشتري دماغك منه وعيشي ربي عيالك وما تشغليش بالك بيه. لعل وعسى لما انت ترمي طوبته زي ما بيقولوا او تبتدي تقللي من اهتمامك الزايد، يبتدي هو يدور عليكي. كل ده هيحصل وانتوا في بيت واحد، وكل ده هيحصل وانتوا تحت سقف البيت ده بتربوا العيال اللي لازم يعيشوا في امان ويعيشوا في استقرار، العيال اللي لازم ما يحسوش باي شيء، العيال اللي مالهمش ذنب في ان بابا وحش، ولعل وعسى هو يتغير. طب هيتغير ازاي؟ بدعائك المستمر. اوعي تبطلي دعاء لجوزك واوعي تيأسي، ديننا ما فيهوش يأس، ربنا كرمنا وعلمنا ان احنا ما نيأس، فاوعي تيأسي ولا تقنطوا من رحمة الله. دايما خليكي صابرة، خليكي محتسبة، اتكلمي معاه بعقل، اتكلمي معاه ان الحرام هيخرب حياته والخراب ده ممكن يطولكم، فبلاش منه. اتكلمي معاه ان انت بتحبيه بجد وعندك مشاعر قوية جدا تجاهه، فخسارة ان المشاعر دي بسبب قسوته وجفاه تبتدي تروح. حاولي تتكلمي معاه ولعل وعسى الدنيا ترجع ما بينكم احسن من الاول، وتربوا عيالكم بسلام وامان. ويا رب كل راجل يلاقي ست شارياه وبتحبه ومتمسكه في بيتها يعرف انه عنده نعمه كبيره قوي. دي حسنه الدنيا، يعني لكل راجل ما بيفهمش افهم. حسنه الدنيا الزوجه الصالحه اللي تبقى قاعده صيناك واخده بالها منك وعايزه تربي عيالك. معايا تليفون تاني. الو. الو، اهلا وسهلا. اهلا بحضرتك. يا اهلا بيكي، اتفضلي. الله يخليكي، انا منى. اهلا بيكي يا منى. منى لو سمحتي وطي بس التلفزيون لو سمحتي. انا منى. الو. ايوه يا منى اتفضلي. اقول لحضرتك انا بتصل بالنسبه للحاجه اللي انت كنت بتقولي عايزه حد يقعد معاها. ايوه يا فندم. انا موافقه ان انا اروح. لا دي هي كانت طمعانه ان حد يروح يتغدى معاها. انت متخيله هي واصله لايه؟ يعني هي موافقه تدي حد مقابل مادي، مقابل ان هو يقعد ياكل معاها. ايوه انا ماشي حاضر. لا انا مش بعمل ليها حد، انا مش بدور لها على حد. انا افتكرت ان انت بتدوري لها حد والله العظيم. هي كانت منزله بوست على جروب نسائي، ناس كتير جدا تفاعلت معاه، لكن انا استوقفني جدا ان اهلها سايبينها، ان اخواتها سايبينها، ان ملهاش جاره تودها تسال عليها. ده اللي وجعني، ان الناس بقت تشحت بعض عن طريق الفيسبوك وعن طريق الجروبات. اللي وجعني ان احنا وصلنا لدرجه ان واحده موافقه تدفع فلوس عشان حد يجي ياكل معاها لقمه. لكن انا أيوة مش، انا قلت اعمل ثواب والله. يا حبيبتي ربنا يجازيكي خير. على فكره كان في زيك كتير قوي ناس كاتبه على الجروب برضو وكاتبه لها احنا معاكي، لكن برضو ما نقدرش نقول لحد يلا روح وانت والست دي ما تعرفوش. ما لو في حد عنده خير وكويس ممكن 10 يكونوا مش كويسين.